الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح إذا ألف الواني تصوير ولن تفرني الله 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 كنز كرمي مولى النعم هدي الأمم لشريعته المانع ما يفرهم بنبي جنبي هداية شهدني الله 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 تأتي شجر نطق الهجر شق القمر بإشارته عجائب كنتاكل أنت في دمي فمهدان تنم أين قراني الله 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 يا إلهي الله شكريا.